السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائنا الأعزاء طلبة الصف الثالث الثانوي في كل مكان، في هذا الفيديو أقدم لكم إجابة النموذج التاسع من كتاب البوكلت كتاب المعاصر. مطلوب من حضرتك تكبر الشاشة بالورقة والقلم وتسجل جميع الكلمات والملاحظات. Maintenant, je vais commencer par la question du document. Pour le premier document, lisez le document وشوفوا la bonne réponse. De entrée à Philippe بيتكلم عن الويكند أو عطلة نهاية الأسبوع. Bonjour معنا صباح الخير. Qu'est-ce que vous faites le samedi؟ ماذا تفعل يوم السبت؟ Alors le samedi je me lève assez tard à 10h، بمعنى في يوم السبت أنا أستيقظ متأخر إلى حد ما الساعة 10. Ensuite je prends mon petit déjeuner، أتناول وجبة الإفطار. Puis je sors pour faire quelques courses avec mon frère David et ma sœur Emily. ثم أخرج لبعض التسوق مع أخي دافيد وأختي إيميلي. Je rentre vers midi، بأعود حوالي الظهر أو 12 ظهرا. Je déjeune avec mes parents، أتناول الغداء مع والدي. L'après-midi je fais une sieste، وبعد الظهر أنا أنام فترة القيلولة. Ensuite ثم أو على ذلك je fais un peu de sport، أمارس القليل من الرياضة. Et je cours، وأمارس رياضة الجري. Et puis le soir وفي المساء ça dépend على حسب. Parfois je vais au cinéma، أحيانا أنا أذهب je vais au cinéma، أذهب إلى السينما avec ma famille مع عائلتي. Ou bien je loue un DVD، أو إن أنا أتأجر DVD. Ou je vais au restaurant pour dîner avec un copain، أو إن أنا أذهب إلى المطعم لكي أتناول العشاء مع الزميل. Et maintenant والآن parle-moi de ton week-end، حدثني عن عطلة نهاية الأسبوع. Numéro 1 Entrée note avec son frère et sa sœur. انتري طبعا الولد هو في دي كورس بمعنى يتسوق مع اخيه. في السطر الثاني لما قال جي سوق بور فير كيل كورس افيك مون فرير اي ما سور، اذا الاجابه هي نيميرو ا. نيميرو 2 نوت انتري في اون سيست، الولد اللي هو انتري بينام فتره القيلوله امتى؟ طبعا الاجابه هي يا شباب لابخي ميدي. نيميرو 2 فتره بعد الظهر. نيميرو 3 سي نوت كي في ان بو دو سبور، مين اللي بيمارس قليلا من الرياضه؟ طبعا المتحدث اللي هو انتري. نيميرو 4 Entrée prend parfois le dîner avec، أحيانا بيتناول العشاء مع son copain. نيميرو سي طبعا هنا في السطر الثاني أسفل الوثيقة قال جو في أو ريستورون بور ديني افيك ان كوبا، أتناول العشاء مع زميل. إذا الإجابة هي العشاء مع زميل افيك son copain. نيميرو 5 Entrée prend son petit déjeuner، الولد بيتناول البيتي ديجيني أو وجبة الإفطار. طبعا يتناول وجبة الإفطار يا شباب أبخي ديزير بعد الساعة 10، لأن هنا في لو رجعت الدوكيمو تاني هتلاقي إن الولد قال أنا بستيقظ متأخر ديزير ونسجل بخومو بيتي ثم أو بعد ذلك أتناول. إذا الإجابة هي أبخي ديزير بعد 10. لو تيم دو سيميل إيه، موضوع هذا الإيميل هو طبعا هو بيتكلم عن الويكند. إذا الإجابة نمرو بي. Maintenant, nous sommes avec le deuxième document. Lisez le document وشوفوا la bonne réponse. طبعا الوثيقة اللي قدامنا يا شباب هي شكل محادثة أو ديالوج entre la vendeuse et la cliente. Vendeuse: Bonjour, je veux vous aider، هل أستطيع مساعدة حضرتك؟ Cliente: Oui, je cherche un robe، أنا أبحث عن فستان. Vendeuse: Quelle taille؟ ما هو المقاس؟ Cliente: 3. Vendeuse: Il me reste le noir، يبقى أو لا يزال لدينا الأسمر. Le gris بمعنى الرمادي. Le marron بمعنى اللون البني. Client: Je vais essayer la robe noire، أنا سوف فعل essayer بمعنى يقيس. La robe noire بمعنى الفستان الأسمر. Vendeuse: Ça vous va très bien، إنه يناسبك جدا. Client: Oui, je vais la prendre، أنا سوف أخذ. Vendeuse: Alors on va passer à la caisse، نعدي على كيس بمعنى الخزنة. Vous payez par carte، هل ستدفعين بالبطاقة؟ كلمة كارت يعني البطاقة. قالت بيتوني أيوة تفضلي. Vendeuse: Bonne journée، أتمنى لك يوم طيب. Au revoir بمعنى إلى اللقاء. Client: Au revoir. Numéro 7 La cliente paie note، الست أو الزبونة سوف تدفع. طبعا الإجابة هي par carte بالكارت أو البطاقة. طبعا كلمة يا شباب par chèque bancaire بالشيك البنكي. أما كلمة اون سبيس بمعنى نقديا أو بالنقود. أما كلمة باغ فاكتور بالفاتورة. إذا الإجابة هي نمرو سي. لا فراز نمرو 8 لو ديالوج a lieu، هذه المحادثة تمت. طبعا هي الإجابة لو متى في الصباح، لأن طبعا في أول سطر قالت لها بونجور بمعنى صباح الخير. إذا الإجابة هي نمرو لا فراز نمرو 9 لا كليونت شيرش نوت، الست أو الزبونة بتبحث عن إيه يا شباب؟ طبعا تبحث عن نمرو بي إن خوب تاي 3 بمعنى فستان مقاس 3.
نمرو 10 il y a نوت à la boutique يوجد في المحل. طبعا يوجد اللون نوار اللون الأسمر، لو غري بمعنى الرصاصي أو الرمادي، لو مارو اللون البني سلمو فقط. إذا الإجابة نمرو A. La phrase numéro 11. Pour terminer le dialogue, la cliente لكي تنهي المحادثة الزبونة قالت إيه؟ طبعا قالت أو استخدمت كلمة au revoir بمعنى إلى اللقاء. إذا الإجابة هي نمرو D. La phrase numéro 12. La robe noire نوت la cliente اللون أو الفستان الأسمر. طبعا هو va très bien بمعنى يناسب جدا. Maintenant, avec la question de situation, choisissez la bonne réponse dans les situations suivantes. اختر الإجابة الصحيحة في المواقف الآتية. La phrase numéro 13. Votre ami vous demande le contenu de votre sandwich. اللي زميلك بيسألك عن محتوى السندوتش ويقول، طبعا يسأل عن محتوى السندوتش. إذا الإجابة هي numéro B. Qu'est-ce qu'il y a dans ton sandwich؟ ماذا يوجد في السندوتش؟ La phrase numéro 14. Votre mère vous demande de repasser les vêtements. Elle dit والدتك بتطلب منك أن تكوي الملابس. تطلب منك إذا الجملة عبارة عن صيغة أمرية هي numéro C. Repasse vite les vêtements بمعنى اكوي بسرعة هذه الملابس. La phrase numéro 15. Vous aimez la biologie mais vous détestez la chimie. Vous dites أنت تحب الأحياء وتكره مادة الكيمياء. أنت تقول. إذا الإجابة شباب هنا أعمل مقارنة. إذا الإجابة numéro D. La chimie plus difficile que la biologie بمعنى الكيمياء هي أكثر صعوبة من الأحياء. La phrase numéro 16. Vous téléphonez à votre ami et vous lui demandez tu es. Il dit تتصل بزميلك وتسأله أين أنت. هو يقول يسأل عن المكان. إذا الإجابة numéro D. Je suis devant le parc بمعنى أنا أمام المنتزه. La phrase numéro 17. Vous demandez à votre ami où le lapin vit. Il dit أين الأرنب يعيش. هو يقول طبعا الأرنب يعيش يا شباب زي ما حضراتكم عارفين في الوحدة الثالثة دون كلابيه معنى في جحر الأرنب. أما كلمة دون برجيري بمعنى في الحظيرة، دون بولاي معنى في قفص الدجاج، دون كوري بمعنى في الاسطبل. إذا الإجابة نمرو A. La phrase numéro 18. Pour faire des achats en général vous dites لكي تتسوق عموما. أنت تقول طبعا التسوق عموما للشباب. إذا الإجابة numéro B. Je fais des courses بمعنى أتسوق عموما، ولكن il faut faire attention. كلمة je fais les courses بمعنى يتسوق منتجات غذائية فقط. طبعا في تعبيرين مهمين جدا. التعبير الأول يا شباب وهو faire les courses، والتعبير الثاني هو faire des courses. الفرق أن faire les courses بمعنى يتسوق منتجات غذائية فقط، أما faire des courses بمعنى يتسوق منتجات عامة أو يتسوق عامة. إذا الإجابة هي numéro B. La phrase numéro 19. Vous parlez de vos activités récentes. Vous dites تتحدث عن الأنشطة الحديثة أو الماضية. إذا ده يعبر عن زمن passé récent اللي هو يتكون من تصريف فاعل venir au présent plus de plus l'infinitif. إذا الإجابة هي numéro C. Je viens d'aller au théâtre بمعنى أنا لسه ذاهب أو ذهبت للتو إلى المسرح. La phrase numéro 20. Vous adorez les sciences. Vous dites أنت تحب العلوم. أنت تقول تحب العلوم. إذا الإجابة الشباب هي numéro D. Et je découvre ma chambre avec un poster dans mon pile de système scolaire بمعنى أنا أزين الغرفة بتاعتي بنظام المجموعة الشمسية. الإجابة numéro D. La phrase numéro 21. Vous demandez à votre ami les bottines c'est quoi. Elle dit تسأل زميلتك ما هي الأحذية. طبعا كلمة البوتين بمعنى البوت أو الأحذية. إذا الإجابة numéro A. Ce sont des chaussures. إنها عبارة عن أحذية. La phrase numéro 22. Votre médecin vous demande si vous faites du sport. Vous dites الطبيب يسألك هل تمارس الرياضة. أنت تقول طبعا تمارس الرياضة. إذا الإجابة numéro B. Oui j'en fais بمعنى نعم أنا أمارس. La phrase numéro 23. Vous indiquez à votre frère où le bateau navigue. Vous dites أنت تسأل أو أنت توضح لأخيك أين المركب بيسير أو بيسبح. أنت تقول طبعا الإجابة المركب الشباب هي numéro C. Sur l'eau بمعنى على الماء. La phrase numéro 24. Vous demandez à votre frère le tramway c'est quoi. Il dit طبعا le tramway يا شباب بمعنى الترماي. إذا الإجابة هي numéro A. C'est un moyen de transport en ville. إنها وسيلة c'est un moyen de transport en ville. وسيلة من وسائل المواصلات في المدينة. Maintenant avec la question de grammaire. الآن مع سؤال القواعد. choisissez la bonne réponse. La phrase numéro 25. On est vers le montagne sans temps. طبعا الشباب عندنا ملحوظة بتقول لي أن صفات الألوان إذا سبقت بالأون فإنها تستخدم دوما في شكلها مفرد مذكر. إذا الإجابة هي لو في الشكل المفرد مذكر numéro A. معناها في الشتاء الجبال تكون مغطاة باللون الأبيض. La phrase numéro 26. Dans notre étable il y a beaucoup de vaches. كلمة étable بمعنى الحظيرة وهي كلمة فيمينين أو فرنسي. إذا لابد من استخدام adjectif démonstratif 7 في شكلها المؤنث. إذا الإجابة هي numéro B.
La phrase numéro 27. Jacques fait du handball. Oui, il not fait. طبعا في ده فيغ من أفعال التجزئة، وبالتالي زي ما حضراتكم عارفين أدوات التجزئة ينوب عنها لو كانوا بيرسونيل أون. إذا الإجابة هي نمرو بي. La phrase numéro 28. Qui répond à la question qui répond بمعنى من يجيب على السؤال، وأداة الاستفهام من هي أداة استفهام تسأل عن العاقل، وبالتالي تنفى بكلمة personne. Personne ne répond، لم أحد يجيب عليه. La phrase numéro 29. Notre fois par semaine tu fais du rugby بمعنى كم مرة في الأسبوع تمارس رياضة الرجبي. إذا الإجابة هي نمرو سي. combien de fois بمعنى كم مرة. La phrase numéro 30. فيروز ا دو نومبروز نقط. طبعا كلمة نومبروز هي كلمة جمع مؤنث، وبالتالي لابد أن تتبع باسم جمع مؤنث يا شباب. إذا الإجابة نمرو دي كوليج بمعنى لديها الكثير من الزميلات. لا فراز نمرو 31. بسكوتيريتا. طبعا كلمة اتخ يا شباب من الكلمات التي هي تتبع باسم أو ضمير، ولكن لابد من استخدام الضمير أو البرونوم موا، لأن طبعا كلمة بوان من الضمائر التوكيدية. لا فراز نمرو 32. l'Australie se trouve نقط أوسياني. كلمة أوسياني هي قارة أوقيانوس، وهي كلمة من القارات زي قارة آسيا أو أفريقيا اللي هي أفريقيا، وبالتالي القارات زي ما حضراتكم عارفين تسبق بحرف الجر أون أو la préposition أون. 33. cet après-midi ils notent leur plat préféré بمعنى في فترة بعد الظهر هم تناولوا أكلتهم المفضلة. إذا لابد من استخدام البروسي ils ont goûté بمعنى تذوقوا أو تناولوا الأكل المفضل. La phrase numéro 34. Hier mon frère est allé dans le centre-ville. ذهب إلى وسط المدينة نوع موتو. موتو بمعنى الموتوسيكل، وهي وسيلة من الوسائل المكشوفة. إذا لابد من استخدام la préposition a. إذا الإجابة نمرو سي. La phrase numéro 35. Quel produit tu as noté pour ta mère؟ أي المنتجات أحضرتها لوالدتك؟ طبعا عندنا شبه ملحوظة مهمة جدا، وهي أن اسم المفعول أو لو باسي مع المساعد أفواق طبعا لا يضاف له تبعية إلا في حالتين. الحالة الأولى وهي وجود الضمائر الشخصية المتمثلة في ضمائر المفعول المباشر اللي هي لو، لا، الأبوستروف لي، أو في حالة وجود أداتي الاستفهام كل وكومبيا دو. طبعا كل جمع مذكر الشباب، وبالتالي لابد ان احنا نضيف تبعية جمع مذكر. اذا الاجابه هي نمرو بي ابورتي بمعنى احضرتها اللي هي المنتجات، لان طبعا شرط طبعا ادوات الاستفهام دي تكون موجوده في اول الجمله، يعني كلمه كل وكلمه كومبيا دو تكون موجوده في اول الجمله، وبالتالي فان اسم المفعول المصرف عن مساعد افوار يضاف له تبعيه، طبعا ليس عن الفاعل ولكن عن الاداء الكلمه التي تتبع كلمه كل او كلمه كومبيا دو اللي هي كلمه قدوه، ولكن الشرط باكد ان هذه الادوات تكون في اول الجمله. La phrase numéro 36. Les femmes préfèrent les sports. طبعا كلمة السبور هي كلمة جمع مذكر، وبالتالي لابد أن تتبع بصفة جمع مذكر. إذا الإجابة نمرو دي اللي هي individual بمعنى الفردي. La phrase numéro 37. Les sports extrêmement donnent de l'énergie. الرياضات الخطيرة بتعطيني. لابد من استخدام طبعا كلمة مو، لأن كلمة مو الشباب زي ما حضراتكم عارفين بتأتي بعد الفعل الأمري المثبت، زي ما أقول لك مثلا attends moi بمعنى انتظرني، أو écris moi بمعنى اكتب إلي. إذا الإجابة هي me donne بتعطيني كلمة de l'énergie الطاقة. La phrase numéro 38. Les filles ou non. طبعا عندنا تعبيرات الشباب او ما تسمى ب les expressions de sensation، تعبيرات الاحاسيس. طبعا حضرتك بتشتغل من ناحيه على المساعد افوار، الناحيه الثانيه ان الكلمات التي تاتي بعد المساعد افوار زي مثلا ما اقول لك افوار شون بمعنى يشعر بالحر، او افوار جوا بمعنى يشعر بالبرد، او زي ما اقول لك افوار فا يشعر بالجوع، او افوار سواف بمعنى يشعر بالعطش. الكلمات دي يا شباب لا تتغير عند التأنيث او الجمع. اذا الاجابه هي نمرو ا اللي هي كلمه فوا بمعنى يشعرون بالبرد، وممنوع من حضرتك طبعا ان انت تغيرها للشكل المؤنث او الشكل الجمع. La phrase numéro 39. Il a mal aux notes à cause de l'escalade de la montagne. هو يشعر بآلام بسبب تسلقه للجبال. طبعا يشعر بآلام في الأيدي. إذا الإجابة هي نمرو ب لأنها طبعا سبقت بحرف الجر وما، طبعا حرف جر جمع، وبالتالي لابد من استخدام كلمة ما في شكلها الجمع بمعنى هو يشعر بألم في الأيدي بسبب تسلقه للجبال. La phrase numéro 40.
La natation, une balade à vélo, sont notre exercice pour commencer ta journée. بمعنى السباحة هو التنزه بالدراجات، بيكونوا طبعا هما التمارين الأفضل يا شباب. كلمة exercise بمعنى التمارين وهي كلمة جمع مذكر، وبالتالي لابد من استخدام كلمة ميور. إذا الإجابة هي الصون. les meilleurs exercices بمعنى التمارين الأفضل. les meilleurs exercices بمعنى التمارين الأفضل pour commencer ta journée لكي تبدأ يومك. إذا الإجابة هي نمرو دي. في نهاية هذا الفيديو أقدم لكم الشكر على الاستماع. أتمنى لكم التوفيق والسداد، على وعد إن شاء الله مع حل اختبار جديد. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.